اللهم صل وسلم وبارك على رسولك المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين.